dari biasa biarkan dari Cina bikawin sallallahu alaihi wasallam jangan au kizaf falklo cisugan mengkawini dari Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam asiqandi alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'du fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم محترم أستاذانو بهرنا فأغلم المنو أو زمان خقو طالبان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما تانن دا ربيع الأول مئات بيغام بباركي دا سوق باب مقابعك لشيدا عزت من مسلمانانو نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا في دايش دوجي دا ربيع الأول مئاستا ونوف طول مئاست باندي زانغولي أهميت حاصل ده دا دي مئاست بيغام داده جي نبي كريم صلى الله عليه وسلم جن أو كيفداق فالكلو دا سنة داق بلولو أولا لاف داده جي نبي باق صلى الله عليه وسلم دا كيفداق هف ألق منغا باقبل جن كي دا سيسايكلو جي سوغان منغا ويني دار محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم عاشقان دي عزيزان محترمو ديما لاف داده جي نبي كريم صلى الله عليه وسلم فزايل أو طريقيها وقت ياكلو يوازي دا ربيع الأول مئاس بدوان كنا بلكي حقيقة بداوي دادا جي منغا طول كال ياتلو أدو محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم طريقي فاقبل جنكي شامل كلو هر وقت غوام كلو جي سنغا نبي باق صلى الله عليه وسلم سنة سواسن جن كلو محترم مسلمانانو دادي مبارك ناس في غام داره جي نبي باق صلى الله عليه وسلم سنة